عالم مليء بالاسرار والخفايا، شخصيات اسطوريه تحمل ماضي عميقا وغامضا. هذا هو عالم امفيبيا الرائع. يلا نستكشف هذا العالم المذهل بكل ما فيه من غموض واثاره. بدون ما اطول عليكم يلا نبدا. لنفهم عالم الكرتون لازم نبدا بالجزء الاهم، العالم نفسه. بتكون الكرتون من عالمين رئيسيين، عالم البشر وعالم امفيبيا، وعالم ثانوي يسمى العالم الكوني. بتكون العالم الاول وهو اكثر ما تدور احداثه في القصه. وورتود قريه ريفيه بسيطه تسكنها الضفادع. نيتوبيا مملكه متقدمه تسكنها السمندلات والسمندل المائي والطبقه المثقفه والاستقراطيه. واخيرا المعابد الثلاثه. راح احكي عن هذا العالم لاحقا في القصه. اما بالنسبه للعالم الكوني فهو يعتبر مكان يتجاوز الزمان والمكان كالحياه الاخره. اما بالنسبه للكائنات التي تسكن هذا العالم، اهم الكائنات هم الضفادع وايضا العجلوم والسمندل والاولمز والحارس الكوني. راح نتكلم اول اشي عن الحارس الكوني، كائن ذو سلطه لا متناهيه على الزمان والطاقه والواقع. يراقب الكون ولكن لا يتدخل الا في حالات نادره، وعندما يظهر للبشر يتخذ شكل قطه لان شكله الكون الحقيقي من شأنه أن يسبب انفجارا في عقول البشر بسبب تعقيده. ولأن الحارس أراد أن يورث دوره في المستقبل، أرسل 3 جواهر سحرية إلى أمفيبيا. هذه الجواهر خارقة للطبيعة ذات قوة عظيمة ومصمم لاختيار شخص جدير بتحمل المسؤولية. وصلت هذه الجواهر في النهاية إلى حضارة نيتوبيا وتحديدا إلى العائلة الملكية. وابتكر العلماء هناك صندوق موسيقي مضاف إليه الجواهر ال3 مصمم لفتح بوابات إلى عوالم أخرى. في البداية كان الصندوق مخصص للاستكشاف، لكن مع مرور الوقت أصبح أداة للغزو والتوسع. وفي هذاك الوقت ظهرت نبوءة تتنبأ بقدوم 3 فتيات سيحصلن على قوة الأحجار ال3 وسيحدد مصير أمفيبيا وعوالم أخرى. هذه الأحجار ال3 تمثل القلب والعقل والقوة، ومن خلال غزو العوالم الأخرى على يد العائلة الحاكمة تمكنوا من تطوير التكنولوجيا في عالم أمفيبيا، بما في ذلك الأسلحة الفتاكة والسيطرة على القمر وتحويله إلى آلة قتل مدمرة، بالإضافة إلى إنشاء مصانع ضخمة تنتج جيوشا من الروبوتات المخصصة للغزو. والأهم تطوير الذكور هو الذكاء الصناعي بعقل جماعي يتكون من وعي أعظم قادة السمندل والملوك الحاكمين عبر التاريخ. بعد وفاتهم كان يتم تحميل وعيهم داخله حتى لا يموتوا فعليا ويستمروا في قيادة المملكة وتحقيق حلم غزو العوالم الأخرى من خلاله. وفي فترة حكم الملك ألدريتش أحد أخطر ملوك السمندل الذي كان يحلم بإنشاء إمبراطورية تمتد عبر الأكوان، وهو من أمر بصناعة صندوق الموسيقى. وربى ابنه أندرياس ليكون قائدا يسير على نفس أفكاره المتطرفة والطامعة في السيطرة. هلا رح ننتقل للملك أندرياس، طفولته وماضيه المأساوي. الملك أندرياس عندما كان طفلا كان ودود ولطيف وفضوليا بطبيعته، وكان عنده صديقين كانوا بيلعبوا وبيتدربوا مع بعض وبيتشاركوا اسرارهم واحلامهم مع بعض، حتى انه كان عندهم طريقه خاصه للتواصل عبر رسائل سريه راح يكون لها دور لاحقا في احداث المسلسل. لكن والد اندرياس كان قاسي ومتسلط ويرفض انه يصادق ابنه العامه، لانه اندرياس من نسل ملكي وكان من المفترض ان يكمل مسيره الحكم قريبا. بمساعده كيان الذكور اعطى الملك ابنه مفتاح صندوق الموسيقى، لكن لم يكن يفترض به استخدامه الا بحذر وقطعا ليس مع اصدقائه. ومع ذلك بدأ الثلاثه يلعبون بالصندوق، وفي لحظه مصيريه قامت ليف بلمس الصندوق ورأت رؤية مروعة لمستقبل مليء بالدمار بسبب هذا السلاح. ليف حاولت تحذير أندرياس ووالده من استخدام الصندوق، لكن لم يصدقها أحد، فقررت سرقته والهروب به لتمنع الكارثة. منذ ذلك الحين اختفى الصندوق، وبقي والد أندرياس بانتظار ظهوره من جديد لاستكمال خطط الغزو. أما أندرياس فقد شعر بالخيانة، وقام أندرياس بنفي بريل لأنه لم يمنع ليف من الهروب. ومنذ تلك اللحظة بدأ أندرياس في تعديل جسده ليعيش أطول حتى أصبح معظم جسده من الآلة. أما بريل فيعتقد أنه مات لاحقا في أحد المعارك، لكن سلاحه الضخم بقي كأثر أسطوري بعد وفاته فوق كائن أسطوري قد قتله في القتال. أما ليف فقامت بإخفاء صندوق في عالم البشر وعادت إلى أمفيبيا بعد ذلك، وقامت ببناء منزل وأسست عائلة جديدة باسم بلانتر وهو النسل هوبوب، وبناء قرية كاملة ستعرف لاحقا باسم وورتود. وقامت بتوثيق كل شيء في كتاب العائلة السري الذي اكتشفه هوبوب في المستقبل. وفي النهاية توفيت في القرية وأنجبت جيلين من المزارعين، منهم بلونا الذي كانت أيضا صنعت أسلحة عظيمة. وإلى أن وصل النسل إلى هوبوب الذي كان حلمه أن يصبح ممثلا، وكان معجب بضفدعة تدعى سيليفيا، لكنه لم يوفق في ذلك، كما أنه اشترى بيرسي بمزاد علني. وعلى حسب قوله فقد أنقذها من شرير كان ينوي استغلالها، لكنه لم يكن يعلم كيفية قيادتها، حتى أنه أوشك على الموت في أحد المرات لكنها أنقذته. وقام بعمل كتاب لتعلم طريقة قيادتها. في أحد الفترات كان يعمل سائق تاكسي، وذات يوم خدع راكب شرير وقطع شعره ليصبح أصلع، وكان هو الجد الذي تولى رعاية فرينك وبولي بعد ما قتل والديهما على يد طائر البلشون العملاق خلال هجوم دموي على القرية. حينها كان الطفلان لا يزال صغيرين ولم يستطع هوبوب فعل أي شيء لإنقاذ والديهما، لكن ما استطاع فعله هو أن يخفي الطفلين وينقذهم من المصير نفسه. Mine passed away when me and Polly were really young.
I don't even remember what she looked like really. أما في عالم البشر فقد كانت آن تعيش حياة طبيعية كطفلة مفرطة الحركة ومشاغبة أيضا، وكان لديها صديقتان مقربتان هما ساشا ومارسي، وتعرفوا على بعضهم منذ أن كانوا أطفال. كانت ساشا دائما الفتاة القوية التي تحميهم من المتنمرين وتدافع عنهم، ومن هذاك الوقت أصبحوا الفتاتين الثلاثة أعز أصدقاء. حتى عندما كبروا في العمر كانت ساشا دائما موجودة لتساعدهم ضد المتنمرين، كانوا بيمرحوا مع بعض وبيشاغبوا مع بعض وحتى الهروب من المدرسة معا. أما مارسي فكانت شخصية الفوضوية والعشوائية دائمة التشدد والشرود، وكانت آن دائما تحاول العناية بها ومساعدتها في تجاوز ارتباكها. مارسي كانت تحب مشاهدة أفلام الفرسان القديمة، وكانت تعبر عن حبها لهذه الأفلام لصديقاتها، لكن للأسف لم تكن تهتم بذلك مما جعلها تشاهد الفيلم وحدها. أما آن لم تكن تحب الدراسة كثيرا، وغالبا ما كانت تفضل اللعب في الصف على الانتباه للدروس، وهذا أثر بشكل كبير على درجاتها وأدائها الدراسي. آن كانت تتمنى دائما أن تحصل على كل شيء بسهولة وبدون أي جهد، حتى أنها شاركت في إحداث فوضى داخل المدرسة، الأمر الذي أدى إلى تدخل المعلمة أو المرشدة الاجتماعية، والتي لم تتردد في معاقبتها على سلوكها المزعج. كانت حياتهم مستقرة بمارسوا هواياتهم مع بعض وممارسة الموسيقى معا، إلى أن جاء يوم عيد ميلاد آن. في ذلك الوقت كانت مارسي تقرأ في كتاب قديم عن صندوق غامض أثار فضولها، وعندما عادت إلى المنزل دخلت في شجار مع والدها بعد أن علمت أنهما سينتقلان من المدينة، مما يعني أنها ستبتعد عن أعز صديقاتها آن وساشا. فقررت الهروب من المنزل، وأثناء تجولها في شوارع المدينة لمعت الصندوق الغريب نفسه معروضا في واجهة لأحد المحلات، فالتقطت صورة له بسرعة وأرسلتها إلى ساشا، واقترحت أن يكون هدية عيد ميلاد آن. في الوقت نفسه كانت آن وساشا تتسكعان في الخارج بعد أن هربتا من المدرسة، لتتلقى ساشا رسالة مارسي، وبتحمس واندفاع أقنعها آن بسرقة الصندوق من المتجر كهدية لعيد ميلادها. لكن ما أن فتحنا الصندوق معا تم نقلهن فورا إلى عالم غريب يدعى امفيبيا. الآن انتقلوا الثلاثة لثلاث أماكن في امفيبيا. آن وصلت إلى قرية ويرتود، مارسي في مدينة نيتوبيا، ساشي وجدت نفسها في قلعة الضفادع، وهو برج عسكري ضخم يستخدم كمقر للجيش التابع لحاكم الضفادع. تم القبض على ساشي وسجنها من قبل القائد الصارم جرايم الذي كان معروفا بقسوته وبرودته تجاه الآخرين. بقيت ساشا في الزنزانة لفترة من الزمن، لكنها خلال هذه الفترة بدأت تبني علاقات جيدة مع جنود القلعة باستثناء جرايم الذي ظل متحفظا تجاهها. لكن حينما تعرضت القلعة لهجوم من طائرين عملاقين خرجت ساشا من السجن وقاتلت بشجاعة على جانب الجنود، وخلال المعركة أثبتت قوتها وشجاعتها، واستطاعت أن تقنع جرايم بأن اللطف أحيانا يكون أكثر تأثيرا من القسوة في كسب احترام الجنود. أصبح جرايم يحترمها وتحولت علاقتهم إلى شراكة غير متوقعة. قررت ساشا البقاء في القلعة مؤقتا إلى أن تحصل على صديقاتها. أما مارسي عندما وصلت إلى نيتوبيا انبهرت بجمال المدينة وسقطت من البرج فكسرت رجلها، ودخلت المستشفى وهناك رأت مستشارة الملك وأخذتها إلى الملك أندرياس. أعجبت مارسي بالملك وبدا لطيفا معها، فسألته عن صديقاتها لكنه لم يكن يعلم أي شيء عنهم. عرض عليها أن تبقى ضيفة في القصر حتى يجدهما. في الخفاء طلب ذكور من الملك قتلها لكنه رفض، قائلا إنها مجرد طفلة وإنها الوسيلة الوحيدة للعثور على الصندوق. أما آن فقد وصلت إلى قرية وورتود، وهي قرية بسيطة يسكنها ضفادع مزارعين. عن سقوطها في البرية ظن سكان القرية إنها وحش، فتطوع سبرينج للقبض عليها لكنه يقع في ورطة، لتدخل آن وتنقذه من وحش حقيقي، ومن هون بدأت صداقتهم. وبعد أن ساعدت آن سكان القرية في مواجهة الخطر قررت عائلة بلانتر استضافتها في قبو منزلهم. الآن بقيت مدة من الوقت في القرية والقيام بالعديد من المغامرات مع سبرينج وعائلته، وتحسنت علاقتها مع أهل القرية أيضا. وأرادتهم الصندوق السحري لكن العائلة لم تكن تعرف أي شيء عنه، وعلى ما يبدو أنه هوب بوب الوحيد الذي كان يعرف سره، فقام بأخذه ودفنه سرا بجانب الشجرة. وبعد فترة من الزمن اعترف هوب بوب لسليفا بإعجابه بها وحصل على أول رقصة معها، إلى أن وصل جنود جرايم لجمع الضرائب. لكن آن وأهل القرية طردوهم. حينها عرفوا أن آن هنا وذهبوا لإخبار جرايم، مما جعل ساشا تصل إلى القرية بركبة جرايم وجنوده، وهناك تقابلت أخيرا مع آن واستقبلتهم في قلعة الضفادع. لكن سرعان ما كشفت عن خطتها السيطرة على القرية وإعدام هوب بوب ليكون عبرة للآخرين وليفرض أيضا جرايم سلطته. وتم اختيار هوب بوب لأنه أبرز سكان القرية. لاحقا حاول الجميع الهروب من القلعة، لكن ذلك أدى إلى مواجهة بين آن وساشا انتهت بسقوط ساشا من أعلى القلعة قبل أن ينقذها جرايم، بينما شعرت آن بالخذلان. بعد ذلك تقرر العائلة الانطلاق في رحلة إلى مدينة نيتوبيا على أمل فهم أسرار الصندوق السحري وإيجاد طريقة لإعادة آن لعالمها. وأثناء الطريق يعثرون على قلعة غريبة ويدخلونها ويكتشفون أنها مصنع مليء بالآلات الضخمة. في النهاية يدمرون المكان لكن دون أن يعلموا أنهم أطلقوا روبوتا سيتبعهم طوال الرحلة. في هذا الوقت كانت ساشا وجرايم مختبئين في الغابة. بعد ما أصبح جرايم منهار أثر سقوط قلعته، تحاول ساشا إعادته إلى طبيعته حتى يظهر عدو يطاردهم كونهما هاربين. تفشل ساشا في القتال وحدها لكن جرايم يستعيد قوته وينقذها. بعد انتصارهم يقررون وضع خطة لاستعادة السيطرة، وبعد رحلة طويلة وصلت عائلة بلانتر أخيرا إلى نيتوبيا، لكن الحراس منعوهم من الدخول. وفجأة تظهر مارسي
صديقة آن القديمة، وتلتقي آن بها أخيرا، وهي الآن تعمل مع الملك كعالمة ومستكشفة، وبفضلها انفتحت أبواب نيوتوبيا لهم. تصطحب مرسل للملك أندرياس الذي يستقبلهم بحرارة ويعرض مساعدته لإعادتهم إلى وطنهم، لكنه يحتاج الصندوق لدراسته. آن تخبره أنه هوب بوب أخفاه وأعطاه لصديق ما، بس بتوريه صورته، فيقول للملك سأدرس الصورة وحتى تحضرين ذلك الصندوق يمكنك التسكع في نيوتوبيا الآن. بعد ذلك يخبرهم الملك أن انشحر جواهر الصندوق يتطلب زيارة 3 معابد. في نفس الوقت تقرر عائلة بلانتر العودة إلى وورتود، وبتردد آن بين البقاء مع مورس أو الذهاب معهم، لكنها في لحظة مؤثرة تختار العودة معهم وأيضا لاسترجاع الصندوق. وعند وصولهم إلى وورتود تكتشف أن هوب بوب قد دفن الصندوق السحري، مما يسبب أزمة ثقة بينهم. لاحقا يعترف بخطأه ويبرر ذلك بخوفه على الأطفال بعد ما حدث لوالديهم في الماضي، وفي النهاية بالتأكيد بتصالحوا. بعد لحقتهم مورس إلى وورتود لمساعدتهم في مهمة شحن الصندوق عبر المعابد ال3. كل معبد يحتوي على لغز خاص به يتطلب حله. يتمكنون من النجاح في المعبد الأول والثاني. هلا بتتذكروا هداك الروبوت اللي كان بيتبعهم من المصنع؟ لقد وصل أخيرا إلى وورتود. في البداية بدأ في تدمير المدينة، لكنهم اكتشفوا إنه طيب وأصبح صديقا لبولي. في هذا الوقت كانت ساشا وجروم يبحثان عن مدرقة أسطورية تعود للمحارب بويرل بهدف إثبات جدارتهم للقيادة، وبعد معركة قوية مع دودة عملاقة كانت تحرسها تمكنوا من استعادتها. يصل بعد ذلك الجميع إلى المعبد الثالث، وتنضم إليهم ساشا مدعية أنها تغيرت وستساعدهم في شحن الصندوق. رغم ذلك تظل آن تشك في نواياها، وفي النهاية ينجحون في شحن الجوهرة الأخيرة، لكن يتبين أن ساشا لم تتغير حقا. الآن الصندوق جاهز للعودة إلى الوطن، ويرجعون للملك. وعند إعطاء الملك الصندوق ساشا وجرويم ينقلبان عليهم ويسرقون الصندوق ويسران الملك ويسيطروا على المملكة. آن الآن مستاءة منها جدا، تخبرها مللت منك ومن صداقتك. ترد ساشا عودوا إلى الأرض الآن، لكن الصندوق لم يعمل. يهربون وينشؤون مقاومة وبعودوا إلى القلعة، وساشا وآن يدخلون في قتال ملحمي، لكن آن تفوز وتستعيد السيطرة. تعطي آن الصندوق للملك، وهنا يحصل أفضل كليف هانجر. يتبين أنه الملك شرير وهدفه من الصندوق السيطرة على العوالم، ويبدأ في قتال ملحمي مع الملك. الملك يهدد أن يرمي سبرينج من الأعلى ويرميه بالفعل، ثم تشعر آن بالغضب وتتحول إلى شكل قوي جدا وتهاجم الملك من سحر جواهر ال3. ساشا تنطلق بطائرها وتنقذ سبرينج. بعد ساشا بتفتح بوابة لعالم البشر وبهرب إلى البوابة، لكن الملك يقتل ساشا وتغلق البوابة ليجدوا أنفسهم على الأرض. الآن هم في عالم البشر. عادت آن مع أصدقائها إلى منزل والديها الذين كان يشتاقن لها كثيرا. في البداية حاولت إخفاء وجود الضفادع عن والديها، لكن في النهاية تم اكتشاف أمرهم. انبهر الضفادع بعالم البشر، لكنهم واجهوا صعوبة كبيرة في التأقلم مع التكنولوجيا والمدينة. في نفس الوقت أرسل الملك روبوت للقضاء عليهم في عالم البشر، وفي معركة قوية هزموا الروبوت. وفي امفيبيا بعد المعركة الأخيرة هربت ساشا وجرويم من القلعة وعادوا إلى قرية وورتود. عاشوا هناك لفترة من الزمن وبدأوا في الدفاع عن سكان القرية، ويبدو أنهما بدأ يتغيران حقا ويعيدان النظر في قراراتهم السابقة. أما مورس فيبدو أنها لم تمت، بل أصيبت وتم احتجازها من قبل الملك، وذلك بعد أن استعاد سيطرته من جديد بعد فترة من التسكع في عالم البشر. زاروا متحف ولاحظوا جرة مرتبطة بامفيبيا. ساعدتهم موظفة المتحف في فهم الرسالة المنقوشة عليها، إلى أن عاد نفس الروبوت من جديد، لكن هذه المرة آن استخدمت قواها الجديدة وتمكنت من القضاء عليه. بعد ذلك يظهر العميل إكس للتحقيق في أمر العائلة بعدما راودت شكوك حول نشاطات غير طبيعية في المدينة. ينجحون بخداعه في النهاية مؤقتا، لكنه يظل يراقبهم. أما في امفيبيا بتتعاون أوليفيا وينان لإنقاذ ميرسي، وبعد مغامرة طويلة يجدانها متصلة بجهاز غريب يعيد برمجتها، حيث يتحكم الكور في جسدها ليحولها إلى وعاء للسيطرة على العالم. بعد قضاء وقت طويل في عالم البشر تقرر العصابة العودة إلى امفيبيا. يتعاونون مع بعض العلماء لصنع بوابة للعالم الآخر، بينما في نفس الوقت يلاحقهم العميل إكس. في النهاية ينجحون في فتح البوابة ويودعون الجميع ويعودوا إلى امفيبيا. تعود آن إلى امفيبيا لتجدها مدمرة، فتنضم إلى ساشا والمقاومة بعدما تحسنت علاقتهم وأصبحوا حليفتين. بعد ذلك وبحثا عن المعرفة لهزيمة الذكور تتوجه آن إلى ماذر أولمز لتكشف لهم عن نبوءة قديمة تتعلق بالفتيات ال3 وعلاقتهم بمصير العالم. كما توضح أن الملك أنديرس سيستعمل الصندوق للسيطرة على العوالم الأخرى بعد تجهيز الخطط وتوحيد الجيوش والكائنات الطائرة، ونجاح آن وساشا في التنسيق بين الفصائل وحل خلافاتهم. يصل لهم تحذير من المذر أولم بأن جيش الملك بدأ في التحرك نحو عالم البشر للسيطرة عليه. ينطلق الجيش نحو يوتوبيا مملكة الملك أندرياس، وهو مستعد أيضا بجيشه من الروبوتات. تبدأ الحرب الكبرى الملحمية. ساشا وآن يتسللان القلعة ويصلان للصندوق، لكن يتم الإمساك بهم من قبل مورس وذكور، وهي والملك يفتحان بوابة لعالم البشر لبدء الاحتلال. والفعل يدخل عالم البشر ويبدأ في تدمير عالم البشر. يحاول البشر إيقافه بأسلحتهم البدائية. الفريق يهرب من الأسر وينطلق للقتال. ساشا وجريم يواجهان ذكور وآن تواجه أندرياس، ويبدأ بينهم قتال ملحمي تتحول به آن إلى قوة الجواهر. في نفس الوقت ذكور يقطع يد جريم أثناء دفاعه عن ساشا. آن تنهار، لكن يتدخل سبرينج بيده رسالة قديمة من ليف يعطيها لأندرياس تخبره لما فعلت ذلك، وعندما قرأها استسلم لضربات آن وسقط بضربة واحدة. أما ساشا قطعت الذكور من عقل مورسي لتعود مورسي ويختفي الذكور. بعد هذه النهاية السعيدة تبدأ النبوءة القديمة بالتحقق،
حيث يجب ان تضحي واحدة من الفتيات الثلاثة بنفسها لانقاذ العالم. يهرب ذكور الى القمر ويندمج معه ويبدأ بالاقتراب من الارض لتدميرها. تتحد الفتيات الثلاثة مع طاقة الجواهر وينطلقن للمواجهة في قتال ملحمي شبيه بقتالات الانمي. في اثناء المعركة تنضم روبوتات انديراس لمساعدتهم، ويبدو انه عاد طيبا كما كان في الماضي، لكن القمر كان قويا جدا مما اضطر آن للتضحية بنفسها، فتنفجر طاقة الاحجار بداخلها وتنقذ العالم، لكنها تموت بين ذراعي سبرينج اللي كان بحضنها بحزن. في هذه اللحظة تنتقل آن الى عالم اخر، حيث تقابل كيانا يمثل الطاقة الكونية وحارس توازن العالم، يعرض عليها ان تصبح خليفته، فقد كان يبحث عن ما يستحق الجواهر ولهذا قام بارسالها زي ما قلنا في بداية الفيديو، وهي الوحيدة التي استحقتها، لكن آن ترفض وتفضل العودة الى الارض. يحترم الكيان رغبتها ويعيدها للحياة، فتعود لتجد اصدقائها بانتظارها بيحضنوها بسعادة بعد عودتها. يفتحون البوابة ويعودون لعالم البشر، وفي لحظة مؤثرة بيحتضن سبرينج آن مودعا اياها، وداع اخير مليء بالمشاعر. بس لحظة، في اشي لاحظتوه او بس انا لاحظته؟ ما بتحسوا انه قصة امفيبيا بتشبه كثير بيت البومة بشكل كبير؟ يعني تعالوا نشوف مع بعض. عندنا فتاة تنتقل لعالم تاني، بتحاول ترجع لعالمها، في شرير قوي بهدد توازن العالم، بترجع لعالم البشر بس ما بتقدر تترك العالم السحري، فبتقرر ترجع وتنقذ الكل، وبتضحي بنفسها وبعد ما تموت بترجع للحياة. صراحة نفس سيناريو بيت البومة بس بشخصيات مختلفة، صح ولا انا غلط؟ المهم بعد مرور 10 سنوات الحياة اصبحت مستقرة في امفيبيا، سبرينج كبر والكل كبر معاه، اندرياس اصبح مزارع بسيط في القرية تغيرت لكنها لم تنسى بطلتها، لها الان تمثال كبير وسط القرية يخلد ذكراها ويذكر الجميع بالتضحية التي انقذت عالمهم. ان اصبحت شابة ناضجة تعمل في متحف للحيوانات، تعلم الاطفال عن الضفادع، وبجانب مكتبها صورة قديمة لعائلة بلانتر لانها لم تنساهم. ساشا صارت معالجة نفسية للاطفال الان، ومارسي تكتب قصص مصورة الان يمكن تمثل فيها مغامراتهم، رغم انه كل واحد منهم في عالم مختلف، ورغم مرور الزمن ذكريات امفيبيا باقية في قلوبهم للابد. هذا هو الجانب المشرق من المستقبل، لكن لنلقي نظرة على الوجه المظلم. ان تعمل في متحف صغير تقضي ايامها منهكة بين الشروحات والملفات، تحولت الى شخصية باردة تخفي ألما عميقا بداخلها منذ ان فقدت عائلة بلانتر، تعاني من كوابيس متكررة ترى فيها اندرياس وهو يسقط وسبرينج يصرخ باسمها، لم تعد تؤمن بالعدالة او بالمعجزات، تحمل دائما قلادة سبرينج لكنها لا تتحدث عنه مع احد. ساشا اصبحت معلمة لكنها سريعة الغضب، تهاجم التلاميذ لابسط الاسباب، شخصية متسلطة ومنعزلة، ترفض الدخول في اي علاقة، تعيش وحيدة وتصاب بنوبات انهيار عاطفي، تتحدث لنفسها كما لو كانت ما زالت في القلعة، تمسك سيفا خشبيا وتعطي اوامر وهمية. اما مارسي تعاني من اضطراب ما بعد الصدمة، تعمل في مكتب هادئ لكنها ترفض التفاعل مع الاخرين، تكتب مقالات على الانترنت تحت اسم مستعار تحكي فيها عن ذكور والعوالم الاخرى، فيراها الناس مجنونة. هي بدأت تشك ان كل ما عاشته لم يكن حقيقيا، علاقتهم بدأت تتباعد، ان وساشا تتواصلان احيانا لكن بحديث سطحي وبارد، اما مارسي فقطعت الاتصال تماما فيهم، تشعر بانها سبب في كل ما حدث. بعد كل هذا الالم لا احد يصدق قصصهم عن امفيبيا، وكأنها كانت مجرد حلم، لا زواج لا حب، فقط حياة باهتة مليئة بالذكريات والندم. هلا وصلنا لانطباعاتي ومراجعتي للكرتون. صراحة ما في كثير سلبيات اقدر اذكرها لانه الكرتون ممتع لابعد الحدود. الموسم الاول كان بيعطيك انطباع انه كرتون موجه للاطفال، خصوصا مع شكل الضفادع والكوميديا الخفيفة، لكن فجأة مع نهاية الموسم الاول وبداية الموسم الثاني الكرتون انفجر باحداث اسطورية، حبكات متنوعة واحداث عميقة، مفاجآت تخليك متحمس تكمل حلقة ورا الثانية، والنهاية كانت مثالية لكرتون مثل هذا، تشبه اسلوب النهاية في بيت البومة نوعا ما. الشخصيات كمان كانت نقطة قوية كبيرة في الكرتون، شخصيات الضفادع كان لها ماضي ودوافع مش مجرد شخصيات جانبية. اما الاشرار فخصوصا الملك اندرياس كان له حضور قوي وخلفية مثيرة. بالنسبة للاطفال الثلاثة كل واحدة فيهم عندها شخصية مختلفة وافعال كانت مبررة وواضحة، ولما نتعرف على ماضيهم بنبدأ نفهم تصرفاتهم بشكل اعمق، وخصوصا ساشا العلاقة بينهم كانت مؤثرة ومبنية بشكل رائع، ومارسي شخصية حساسة ما بتتجاوز ألمها بسهولة وبتكبت وجعها، ومع هيك بتحب صديقاتها بصدق. الجميل كان هو الانتقال الذكي بين الكوميديا والدراما، ففي الموسم الاول الكوميديا كانت اكثر والهدف كان جذب الاطفال والمراهقين اكثر، بس مع الوقت الكرتون كبر من جمهوره، وهذا اشي احترمه في اعمال ديزني زي بيت البومة وجرافيتي فولز. حتى الرسم والالوان اتطورت، كانت الالوان دافئة ومرحة في اللحظات الخفيفة، وتحولت لدرجات داكنة وباردة وقت الدراما والمواقف العاطفية. الاشي الوحيد اللي كنت اتمنى اشوفه اكثر هو التوسع في ماضي عائلة بلانتر وبعض تفاصيل عالم امفيبيا، كنت حابب ازور اماكن اكثر واتعمق اكثر في تاريخه. بعض الناس ما حبوا النهاية وشافوها سريعة، بس انا شخصيا شفتها مناسبة، لانه لو الكرتون استمر اكثر من اللازم كان من الممكن انه يصبح ممل. باختصار الكرتون ممتع، فيه رسائل قوية وشخصيات حلوة ورسم كمان حلو وتقديم رائع للقصة. تقييمي له راح يكون 8 من 10، ولهون بكون خلصت ملخص ومراجعة كرتون امفيبيا. بتمنى اكون شرحت الكرتون بطريقة سهلة وممتعة، ويلا بشوفكم في الفيديو القادم، ولا تنسى الاشتراك والاعجاب وكل هذه الشغلات، ويلا بشوفكم في الفيديو القادم. سلام.